وعلاش شدوني بوليس ديال الجزائر في المطار؟ انا وليد علولي كنحماق على شي حاجة سميتها السفر، داكشي علاش كريت هذا ال compte انستغرام باش نبارطاجي معكم les destinations زوينين وتمشيو لهم بثمن مزيان. وحيت هذا العام Coupe d'Afrique تنظم عندنا في المغرب وبزاف ديال البلدان غادي يجيو يزورونا، قلت علاش لا ما نديرش واحد ال challenge ونمشي نزورهم في بلادهم قبل ما يجيو عندنا لبلادنا، باش هكا نشوفوا الثقافة ديالهم والتقاليد ديالهم وكيفاش هما كيتعاملوا مع البراني. واول وحدين غادي نبداو بهم هما الجيران. مرحبا بكم عند خوتنا في الجزائر. وارخص طريقه باش نجي لها هي ناخذ طيارة من فرنسا، خديت vol من ليون حتى لسطيف ب 400 درهم تقريبا، ومن Alger حتى لمارساي ب 230 درهم تقريبا. ما خديت لا réservation ديال l'hôtel لا والو، غادي على الله. وداك الشيء علاش شدوني البوليس. مورا ما نزلت من الطيارة دوزت معاهم تقريبا 10 ديال الدقائق حتى 15 دقيقة. واحد الورقة عمرتها عاد من جاي وفين جاي، وانا كنت غادي عند الدري الجزائري اللي جهزني من المطار ورحبوا بيا هو الفاميلا ديالهم عندهم في الدار، والوالدة ديالو كانت عطاتني اول cadeau ليا في الجزائر وهو ال tenue ديال الجزائر وشورت. ومن سطيف شدينا الطريق باش نمشيو قسطنطينه، مدينة الجسور، واللي عندهم فيها اشهر مول الكروسه ديال البيتزا سنكوشي. كون هنا وموت لهيه، درنا لهم شوية تاع مخربيطات. الرحلة ديالنا في الجزائر يلاه بدات. في الفيديوهات الجاية نبارطاجي معكم الاجواء اللي دازت هنا وكيفاش تعاملوا مع الناس ديال الجزائر. راسك كيضرك.